انا شباب معكم سليم وجيتكم فيديو جديد. حبيت اقول لكم اللي تينيجيا ستوري حبيب الملايين رجع. المهم ما تنسوش تزوروا like والاشتراك، ويلا خلونا نبداو. I just wanna see the light. كيف تشوفوا معانا، يسكت يسكت، تحبس لحظة. كيما تشوفوا معانا، باش يجي معانا خونا استبرق اليوم في الدورة. يلا سنبدو بال SP بهاشكال SPD. بسم الله، بسم الله وعلى بركة الله. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. بي انا مخو ال SPD بديتي. اي اي، مازال ناقص شوي. خدنا محل مخدوم جو مريقل. هذا هو الحبس، يتحلوا جو مريقل، لان هذا يكون كله الحبس، يعني خاطر اظن ال game ما نعرفش كيش نحيهم. الحقيقة لا علينا منهم. نمشوا تو الهاشكال اللي بعده. كيف ما تشوفوا معنا هاشكال جروف، تاخذ عندنا الصبر يخلط. كيف ما تشوفوا هذا هاشكال جروف، ادخلوا له داخل تو هاشكال جروف ستريت. هذا هو هاشكال جو مريقل، يطير في الراس. 16 ما فيهوش 16، تو ركعوها من بعد علينا. ان شاء الله انتم تدخلوا لل serveur تلقوها حاضر، تلقوا كل شيء حاضر ان شاء الله. ويني ويني مريقل؟ هذه القسطاش جوها مريقل راكحة يعني. نمشوا للهاشكا اللي بعده. كيف ما تشوفوا هذا هاشكال بالاس، لعلكم باللون الاخضر خاطر من ال mod من GTA نتاعي بين كل البسكليت هذوما يبون خضر. لا علينا منهم. ندخلوا تو الهاشكال داخل. كيف ما تشوفوا هاشكال بالاس ما يفرقش على الجروف والفصيص هذوكم. déjà normalement حتى القسطاش هذيك زاده، yep القسطاش لنا ما عندهمش فرق، يعني ال gangs تقريبا نفس الواحد هاشكا. نمشوا تو الهاشكا اللي بعد. بالنسبة للهاشكا هذه اللي هي هاشكا ال EMS. كيف ما تشوفوا جوها مريقل، كراها بلو EMS لنا مو غاديك تذكرها بهذيك جو مريقل لنا متاع slash D متاع drop off up. المهم department ولا حاجة كيف هكايا. هذا هو هاشكا بسيط، في زاد لنا ال locker متاع ال EMS. نمشوا تو نوريكم ال city hall. تراو city hall يا الولاد. Juste غلطة بسي يا الولاد، juste غلطة بسيطة هذيك في عالم، في عوض تحط علم تونس تحط لنا علم المروك، ما يصيرش. Normal، خاوة خاوة المروك، خاوة خاوة المروك، normal normal. باهي نمشوا ال city hall داخل تو. بسم الله بسم الله وعلى بركة الله. يا ملا city hall. في بالك استبرق هذا اول مرة ندخل ال city hall في السكريبت الجديد. اي بالطبيعة، حتى هوني شو تنزل ان جريد تحب تبدل اسمك، تحب تاخذ تشري level upgrade، كل شيء لهنا متوفر. جاونا مريقل، وكي تحبوا الولاد. يعني شوفوا يا اش قولك يا سلومة نعملوا faction، يولي هو عابد يجي يقعد هنا، يولي هو شاد city hall ويقعد، فهمت؟ ليه ليه مو واحد الادمينات يكسبتوا كل شيء لان نسيت. إلين نحطوا admin، نقصد يعني نحطوا admin غادي. مريقل مريقل، وعلاش ليه؟ فكرة جايبينها الصبر. في الولاد راهو سما بلايص اخرين كيما هاشتاج فاغوس، بي نمشوا بهاشتاج فاغوس نشوف حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا سليم. Pourquoi ايه لا علينا وصل. هاي بين الولاد، هاي لا علينا. كيف ترى وزير هاشتاج بسيطة حبيبي، مازالت ما ركحتش يا الولاد طبعا يعني. هاي جاي ندخلوا لداخل. ايش صدقوا الاولاد ولا صدقوا اللي نحن قاعدين نكتشفوا معكم في ال serveur، يعني اقسم بالله مالا انا انسان قاعد نكتشفها معكم في ال serveur. استبرق عديد جيل تقريب. What? Release. عندك جيل ال bot عديه جيل. اشهد ان لا اله الا الله. ما عادش تخرج خاطر كي تبدا معايا في تحسب مخطوف هكاك. ما هو ال bot تبارك الله الاولاد، كي تعمل اي حاجة zéro RP يعديك جيل وحده automatique. mais كيف ما تشوفوا هذا HK فاغوس، يعني نفس الهاشكاوات الاخرين. باهي، اظن هما يعني نجموا نوريه لكم تو في الوقت الحالي. بالنسبة للهاشكاوات الاخرين تو تكتشفوهم تدخلوا ال serveur. بالنسبة لل IP نخليه لكم في الكومنتات ولا في ال description. نخليكم مع زاد ال Discord، يلزمكم تدخلوا ال Discord خاطر فيه اغلب الحاجات كاين خاش نعملوا ناويين نعملوا giveaways واحد. وبالنسبه لستبرق، استبرق حل chaîne جديدة خاطر ال chaîne نتاعو اللي في معرفة شبيه. استبرق احكي لنا بالله، انت نسيت. والله يسكروا لي ولاد حرام، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. ما علينا بذكر الاسامي، اما ما يتسالش الولاد راهو بيا قناة، راني باش نوصل معكم وتو تلقاو ال lien تاع ال chaîne في ال description وتلقى تلقاو ال IP و Discord وادخلوا نعملوا جو مع بعضنا RP 100%. راهو تو تقرا ال rules كل شيء وتدخل، وخليو كلمة اخونا سليم في اخر مقدمة. باهي، تو نخلوكم نشوفوا لقطات جلد متاع arena ما بيناتي انا واستبرق. باهي الاولاد، دخلنا باش نحل انا silent aim. وش خليكم على الاغنية يعني باش ما نقللكمش بحسي. يا بابا. ايه حاليا ال silent aim المحالة تويكم please ساعدني بعد كي تفرج الفيديو. اي بابا. كيف اللي وريت فيه حال ال silent aim. لا علينا، ما يصيرش حرف بروحنا. وين هو؟ مشكلة يجيك من اي بلاصة. اي بابا اي بابا اي بابا، جو جو جو. باهي باهي، كيف ما تشوفوا نزيدو في دمنا باش نخرجو هكاكا. اقعد. شهد قبل الحذف سلومة يكتب استبرق، صح عليك. هيا يا واحد بس هيا. باهي، هذا هو الفيديو. تو ولا سليم. باهي، هذا كان كل شيء في الفيديو. اتمنى ان يعجبكم المقطع. الاولاد بالله ما تنسوش تدخلوا لل serveur نتاعنا، تعملوا share، بارتاجوا بارتاجوا، يلزمكم تبارتاجوا ال serveur برجع الاولاد. عيب والله، chaîne فيها 110 abonnés ويدخلوا كان 5 من الناس، عيب ما يجيش. المهم. ما تنسوش تهزوا like والاشتراك. ان شاء الله عجبكم الفيديو. خونا استبرق مشي عنده ما يعمل. المهم كيفاش نقول، خليه هو يقول الخاتمه بركه. Peace.